كان داخل يجري في اوضته يكلم نفسه شوية، بيكلم نفسه روحه كاتم كلام الدنيا، عايز يتكلم بس مش عارف يبدأ منين، هي ثابت ولا راحت عايشة طب مع مين؟ بيكلم نفسه روحه وتنطق عايز منها ايه؟ غلطات الدنيا فيك استحمل بقى يا بيه، استحمل بس فكرك ان عقابها يبقى البعد، وانت فاكر ايه غير اننا محناش بعض؟ مش مهم البعد ومش مهم سابق، بس فكرة اشتياق في بعد ليها فكرة ذكية، مش مهم الفكرة ولا حتى شبه ناسية، هي بعدك اللي راح بالنسبة لي أصبح مقتل، زمان كنت بقدر رأس عشان الخوف عليه، دلوقتي فكرة خوف بقى عقاب وباز عليه، اتغيرت كان بإيديكي، فكرة الخوف بقت تأذيك، 4 سنين رماه زي تراب مشيت عليك ركيك، كأنك مش غلطان في حاجة، عملت كل حاجة غلط، سبت الفرد مشيت في الغلط، خنت الحب خنت الغلط، يبقى مين دلوقتي استحمل فكرة حب الفرد؟ يبقى مين دلوقتي استحمل فكرة